هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم على اللبس المحترف. like واشتراك للفيديو وكون انا ممنون منكم. شباب، اشتركوا بالقناة وحطوا لنا like، ويمكن هذا الفيديو راح اوقف التعليقات مالته لان ما لي خلق اقرا تعليقات الصراحه، دا كثرا كل شويه، ما لي خلق دا اقرا، فجوز اقطع اسبوع اسبوعين التعليقات، فما لي خلق اقرا والله، لان اكو شوية نوبات تعليقات شاطحة يعني دا اصفي بيهم، مال انت noob وانت ما ادري شنو. اكره هيك تعليقات، ما اعرف ليش يا اخوان، انا noob بس اكره هيك تعليقات، ما اعرف ليش. فدا احضر بيهم، دا اصفي بالقناه، وان شاء الله افتح التعليقات بس بعد مو هسه. حطوا لنا like واشتركوا بالقناه، وهذا الفيديو اليوم انا راح العب بس طاوه والعب مسدس، خلينا نشوف اقدر اجيب ال game لو ما اقدر. like واشتراك وتابعوا الفيديو. انا الطق انا الحق اشهق موت من اشهق، وين الكاره الدنيا اخلص اليوم من شهق. شباب، فالسؤال صغير اريدكم ما تجاوبون عليه، تجاوبون عليه. من اغني هم تدوخون، سو اكو بيهم يقولوا والله صوتك حلو، كل فيديو اغني، ترى حفزتون والله. لا تريدون افتح لكم قناة كاملة بس اغني بيها اذا تريدون والله، حتى شنو يوميا تحكون من صوتي والله، يعني بكيفكم على موتكم، انا اريد افيدكم ما اريد اضركم والله. لا تريدون افتح لكم قناة خاصة كاملة، بس اغني لكم بيها، وان شاء الله ننافس المغنيين مال العراق. خليني اشعل لكم هسه، اللي يدوخ بعد براحته. انا بالنسبة لي تدرون صوتي كلش حلو حسب ما تقولون انتو. يلا طبعا هذا الشعر بايق، خاف تقولون انت ما ادري شنو. okay خلينا ننزل هنا حتى يشوفون لنا طاوه اول مرة. يقول لك ايش قد حلو اللي حبيته لو صاير صريح، راح تقول لي، تقول لك حتى لو داير ملح بحضاني، يقول لك هذا صوتك يا قلب كلهم مديك الهيج حال اوصل، راح تقول لي وبعدين اقول لك من اللي خلاني، انت جبته وانت اللي انطيته مكاني، وانت وقل لهم مواني. عاطش لكم لطشه بهذا الفيديو وهذا الشعر، الا ذناكم اشيلها وعلي بعد لا حد يقول لي صوتك حلو. هذا اللي يا قلبي انا وياك شو نسوي، شي يطفيها فهمني، نار فراق اللي تسوي، نار فراق اللي تسوي، يا قلبي تعبك بما فات، لا تنسى حبك كافعات، هذا اللي وفي مالك انت شقد تقول، وهذا الوفي يا قلبي استفاد. يقول لك ايش قد حلو اللي حبيته لو صاير صريح، اي لطشت خواني، اي حتى لو داير ملح بحضاني، لك هذا صوجك يا قلب كلهم مديك الهيج حال اوصل، من الخلاني انت جبته وانت اللي انطيته مكانه، وانت وحط لها بلف. دائما المفروض انا ما البس هيك ملابس غالية، عرفت شلون؟ بس انا نسيت. تدري ايش قد خاصة على هذه الملابس؟ خاصة الصبغ هذا اللي بتشتف هذا الصبغ كلفني بس $100 تقريبا، من غير الملابس الخياط وديته وكذا. يعني بربك والله لا ما اريد اطول، عباس القاها كفيلك الله القاها لا ما اريد. يقول له ايش قد حلو اللي حبيته لو صاير صريح، حتى لو داير ملح بحضاني، يقول لك هذا صوتك يا قلب كلهم مديك الهيج حال اوصل، من الخلاني انت جبته وانت اللي انطيته مكانه، وانت وقل لهم واني بعدك تدخل من البيت. هذا اللي يا قلبي انا وياك شو نسوي، شي يطف اسكب ستة شد على الطاولة، شي طفيها فهمني، نار فراق اللي تسوي، نار فراق اللي تسوي، يا قلبي تعبك بما فات. اي شو اخباركم؟ انا مسدس يعني انت وشايل انفر، والله انا كاتله واريد اشوف دمك. بالله ما تستحي على المسدس وانت انفر وهيك مدمجك. انا سويت اللي علي، كاتل نص بشر بالوقت الحالي، يعني شنو؟ مدمجه نص، فهسه محسوبة لي نص نقطة. okay يعني AK و M4 ما مدبرها. يلا عمي شو نسوي؟ تشوي لك مسدس وطاوة وبنص الحاويات. لا والله هاي معجزة، اتحدى واحد بيكم مسويها. و solo squad انا ما يخالف ولا اكو شيء. طبعا انا دائما من اسوي تحديات ما التزم بيه، بس اشوف لي قناص ضايع ظل لو العب. والله اذا لقيت قناص ليش لا ادم جوي التحدي، ليش لا؟ انا خوش ولد واستاهل يعني قناص وكذا. هو صح ماكو ربط بس ما يخالف، مو السالفة بيها رباط على قولة هذا جيب هشادين حام على روحه بيها، ما يطب له واحد وظل صافون لما يصير عيب عيب. المي حامي عن اسمه هذا عن حقه شيطان. خلاص انا ما اريد اكون شيطاني يعني، الحمد والشكر لله رب العالمين. هاي اشتغلوه max مربع، اشتغلوه max مربع. شلونك ضلعي؟ جايك والله. خنس بس واحد وصلنا خنس. خرب هبل خرب هبل خرب هبل. ضياع طلقة ال shotgun بمعنى ضياع حياتك. الصراحة يا شباب أنا حزين وأريد أشعر وعوفوني، لا حد يلزمني فدوى أروح لكم. يعني ليش دائما تقولون علوش ال noob علوش ال noob علوش ال noob؟ أنا صح مكيف على الحكاية بس ما يخالف بينكم أنا ضايج وكذا. يعني ليش تقولون دائما علوش ال noob؟ ليش أنا مو خطية؟ أنا شنو يعني؟ أنا مو بشر تقولون علي noob noob noob؟ ليش أنا ما أعرف ألعب؟ شاكيكم وأنا قايل لكم تعالوا علموني، شنو كل ساعة تقولوا لي تعال علوش ال noob؟ أنت ما تعرف تلعب، روح علم روحك، تعال علمك. شنو مو عيب عليكم انتو؟ شنو الحكي مالتكم هذا الزايد؟ ليش تعلموني؟ هذا تعال علوش المحترف انت تعلموه؟ مع الاسف عليكم والله العظيم، مع الاسف عليكم. ما توقعتكم بيوم من الايام تكونون هيك للاسف. راح نضطر اعوف التحدي، راح نضطر اعوف التحدي واراويكم احترافي، لان انا مليت وحزين. انا الصراحة يا شباب الصراحة انا حزين، لان انتم تقولوا علي noob وانا مو noob يعني. فراح اعوف التحدي والعب لكم اللعب الحلو وال nice. okay فتابعوا ان شاء الله، تابعوا. يلا شباب راح اعوف التحدي شوية مو هواية واراويكم احتراف ضام عليكم صار له سنوات. Okay انا هذا الاحتراف ضامه صار له سنوات، بس اخاف اطلعه وتحسدوني، يعني هي هاي التكت لك، فما راح اطلعه حتى لا تحسدوني. عرفت شلون؟ طلع مال مسدس. شوف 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 شوف، يلا والله هذا الجهاز قاعد العب انا بيه بربك، تريدون من عندي احتراف؟ والله يلا والله، استغفر الله رب العلي العظيم. اصعد ابوس ايدك. يلا وين البشر؟ Surprise قلب ودبي سم بيلا بم بم بم. ال SCAR كلش اعشقها. احبك يا بشار. ابو الديبي هذا وين ابو الديبي؟ من طاح ضمك فوق خالتك دراو للعالم الاحتراف يخاف من تب وقعد واسكت شوف غيري بدل راو العالم الاحتراف. المهم انت شفت شويه من الاحتراف يعني. Okay هو المحترف لازم يبغى يمنى ويسرى للشارع قبل لا يعبر الشارع. اني صرت ذكي وعبرت الشارع بدون ما اباوع. محترف مو بيده حبيبي.